كاب اف ام، الكلمة ليك. هيدلاينز. نبداو الصحف اليوم بصحيفة البيان وحوار لمحسن حسان يقول: هناك مخاوف من أن يؤدي مشروع قانون المالية إلى عدم استقرار الوضع الاجتماعي. تفاصيل في الصفحة 7. الجدل يتواصل بخصوص الحركة القضائية، اتهامات برجوع القضاء إلى بيت الطاعة وخدمة مصالح سياسية وأطراف نافذة. هكا تقول البيان بتاعها. كما تعرفوا البيان فيها برشا كورة كما تعودنا بها. نمشيو إلى الصباح الأسبوعي. ياسين إبراهيم يقول: الصباح الأسبوعي: الجبهة البرلمانية مضادة لخطر تحالف النهضة والنداء على البلاد. ديما مع الصباح الأسبوعي. المجلس الأوروبي شخص أسباب انتشار الظاهرة. داعش البحر وراء بيع الصيادين مراكبهم لشبكات الحرقة. 4500 حارق تونسي وصلوا السواحل الإيطالية في 2017. وديع الجري رئيس الجامعة التونسية لكرة القدم يقول الصباح الأسبوعي: البطولة ستنتهي في هذه الظروف وهذه سيناريوهات تحضير المنتخب. نمشيو إلى الأسبوع المصور واللي تقول: أزمة جديدة بين المكتب التنفيذي وجامعة التعليم الثانوي بسبب تمديد في سن التقاعد. ورئيس جديد للنادي الأفريقي يقول: لم أكن يوما دمية في أيدي كبار النادي ولست طرفا في مسرحية الإطاحة بالرياحي. نمشيو إلى جريدة الشروق صفحة 10. تم إيقافه في سياق السكفير يتلقى أوامر من داعش لدهس أمنيين وعسكريين. وفي باجة القبض على المتهم بنشر إشاعة وفاة رئيس الجمهورية اللي فات. ونمشيو شروق تمشي تحل اللفظة الدولية وتقول: يحكم زيمبابوي منذ 37 عام. موغابي يوافق على التنحي من منصبه في الصفحة 14. وإصلاح الزحاف كالعادة سفيان بتصريحاته النارية يقول: الترجي والنجم يشتريين مبارياتهم الإفريقية. ونختموا بالبريس واللي تقول: parti politique, le combat se gagne sur le terrain des idées et non par la calomnie. نمشيو ديما مع البريس واللي تقول: secteur agricole en 2018 les exportations dépasseront les recettes du tourisme, une croissance de près de 11% prévue en 2018. تقريبا تصدير نجم نقول المواد الفلاحية باش يفوت عائدات السياحة، وهذا ما نتمناوه في الحقيقة. وإن شاء الله ديما تونس تصدر وتنتج المواد الفلاحية الممتازة خاصة منها التمور وزيت الزيتون. وتقول لابريزيد entretien avec monsieur Antonio Costa, Premier ministre du Portugal, les rôles, les autorités tunisiennes et portugaises sont fortement alignés. نقول العلاقات وبالطبيعة التونسية البرتغالية متميزة. سفيان، أهم ما شدك في العالم الصحفي الصدر اليوم؟ أولا قبل كل شيء مداخيل الفلاحة أثناء باش تفوت مداخيل السياحة. هو كي تشوف مداخيل السياحة الحق ماناش قاعدين ندخلوا في اللي يلزم حتى في الفلاحة، لكن في السياحة الفلوس اللي قاعدة تدخل في السوق مش هي اللي قاعدة تظهر لدى البنك المركزي، لأنه ثم مسالك تهريب عديدة. معناها كي تقول عندنا تقريبا 6 ملايين سايح، كي تعمل كل سايح معناها 600 يورو باش تلقى 9 مليار دينار من المداخيل، لكن احنا عندنا كان عادة بين 1750 و 2500 مليار. ثم مشكلة كبيرة لأنه ما ثماش بنوك ياسر، خاصة في المداخل البرية. مثل ناخذوا الجزائر اثناء دخلوا لنا 2 ملايين سائح جزائري، عملوا 1,800,000، العام اللي قبل 1,200,000. على 10 مداخل البرية نتاع الجزائر ثم كان 3 ولا 4 بلايص فيهم بنوك، ومنهم واحدة ما تكفيش. في ملولة عملوا بنك جديدة أثناء، وكذلك ثم مداخل برية
ما فيهاش بنوك بالكل، وبالتالي يصرفوا في السوق السوداء. وثم اللي يخدم 4 سوايع وكهو في عاتين رخصة يخدم سنوات، يخدم كان 4 سوايع صرف. هنا قانون السيرة لازم يدخل. ثانيا يدخل حيز التطبيق، لأنه الصرافة موجودين في تونس عام 2009 وتعاملت عام 2015 وأكدوا هذا. وكان ممكن يكونوا عندنا صرافة يصرفوا الفلوس وفي كل وقت تمشي كما في العالم أجمع، في الجرام مول بارتو، في الشوارع وغيره، في المواقع السياحية، في المواقع المدنية، تلقى شكون يصرف. والتو معناها القرارات هذه علاش ما تتخذش؟ تخش على خاطر في الاداره التونسيه عندنا ناخذ قرارات وما نطبقوهاش، وعندنا حتى حد ما يتبع حد شيء وغيره. دونك اليوم معناها تاكسيات يطلعوا الناس ساعات بالورو بحثا عن المطار، وصراف مش موجود. وحتى الفلوس بتاعنا ماهيش دوفيز معروف. هذا كان المفروض انه 2014 تتحول على 2015 الفلوس بتاعنا الى دوفيز، لكن هذا كان بريفي قبل الثوره. توا مش موجود هذا. علاش؟ على خاطر ثم تهاون كبير وثم تقاعس وثم اداره ما تتبعش وتاخذ قرارات وما تاكدهمش. دونك اليوم فيما يخص هذه مساله اساسيه ويجب التركيز عليها، ويكون البنك المركزي معناها بالساعه يعطي بالنص نهار، ما نعرفش بالضبط شنو هي لاكادونس يعطيو بها صرف الصرف، سعر الصرف، وبالتالي يمشي الانسان يصرف فلوسه في كل وقت ويلقى صراف. وثم بلدان تو مثال كما تركيا ما ياخذوا عليك حتى فرنك، ثم بلدان في اوروبا ياخذوا عليك، في لبنان، في مصر، ثم بلدان يصرف لك اوتوماتيكمون تلقى موجوده هاو الفرنك. هما قانونيا راهو الناس اللي تسمع فينا راهم هذم معناتها كيما نقول بيروات هذم صرف قانونيه، وتمكن الدوله من التراسابيليتي نتاع الفلوس اللي تعرفها وين، وتقوي الريسيت نتاع التونس. مالا عملوا 5,600,000 سائح مثال، الموين في 600 يورو، يلزم 8 مليار دولار 800 مليون من الدينار، 1000 دينار. معناها مشكله، معناها 8,000 مليار تلقى منهم كان 2500 مليار، هذه مشكله. بالنسبه للقطاع الفلاحي اولا وقبل كل شيء اكيد جدا قطاع زيت الزيتون والتعمناول صدرنا 320,000 طن، دخلنا 2800 مليار. ثانيا عن التمور عملنا دخلنا 570 مليار. ثالثا مثال الاسماك ولا غيره اللي قاعدين نربحوا بهم. وهذا مهم جدا، وانه اولا الميزان الوطني الغذائي يكون رابح. ثانيا يدخل فلوس للميزانيه نتاع الدوله وياخذ ليكيديتي اون دوفيز. لكن كذلك الصناعات التحويليه في مجال الفلاحه مش موجوده. احنا مثال في الطماطم عندنا صناعات تحويليه وعندنا شركات عديده تخدم، ثم إشكالية في القطاع هذا. يلزم صناعات تحويلية هي اللي تطول، يعني حتى المواد الفلاحية كي تبيعها مصدعة ديما أغلى بياسر والمدخول نتاعها أكبر. دونك هذا نقطة أساسية نعتبر لازم ياخذ بالنا. بالطبيعة باش نكملوا مع سفيان بن فرحات باش نعمل استراحة صغيرة مع البيبليسيتي ومن بعد راجعين. مواصلين في هيدلاينز وقراءة لأهم الصحف التونسية الصادرة اليوم. فوالا دونك الصناعات الغذائية كان ناخذوا مواد كما الزيتون، احنا الزيتون زيت الزيتون يعني الزيتي نصدروه اون فراك وياخذوه تلاين وسبانيول وغيره ويعلبوه ويصوروا منه هما زاد فلوس ويحطوا ميدين ايطالي ولا هم ما يحطش ميدين ايطالي، يحط لك ميزون بوتاي اون ايطالي بوتيلات من ايطاليا ولا حاجه كهكا او تحيل قانوني معناها توش ليغال. وينجموا يحطوا الميدين ايطالي وما تفيقش به انت. ما عندك كان تونس نذكر كانت وقتها تشكيت من ايطاليا تشكيت تونس عديد المرات، وخاصه هما وقت يبدا زيتون زيت فلولاتي يسميه بالتونسي، وقت يبدوا به ما يحطوش شيء تونسي، يحطوا نتاعهم. دونك هذه اشكاليه. ثم كذلك قطاعات اخرى واعده جدا، مثال كما قلنا ساعه التمور والسنه صبا باهي عملوا 570 مليار. النجم كذلك الرمان اليوم عندنا رمان الجابسي بيان سور هو يدخل، تلقى الرمان تاستولي، الرمان الخلادي. كعبة الرمان في تونس السنة تباعت بدينار، البرة تتباع ب 5 يورو كعبة الرمان. وثم توا نوع من الرمان جديد جابوه امريكاني يقولوا، وهو خليط بين رمان تونسي ورمان ايراني، وهذايا فيه معناها نسبة كبيرة من الحموضة، ويستعملوه خاصة وأحمر ياسر يزرعوا فيه. ثم شكون زرعوا في جهة سيدي عيش وقافصة وغيره، ثم اللي بداوا يزرعوا فيه في تستول العام الثاني ولا غيره، اللي هو اسمه
اسمه لوان الفول هذا، ويستعمل خاصه للعصير. احنا في تونس ما عندناش ياسر العصير العمان ما نتبعوش. ثم كذلك العام اللي فات نذكروا شو البرودكسيون اللي وقعت في القوارص والحوامض، ولقينا مشكله كبيره في الصناعه التحويليه. المعمل التحويلي الوحيد نتاعهم موجود في سيدي بوزيد. انا ذاك تتفكر العام اللي فات صيحه فزع في فرنسا، قالوا اون فا بلو سيرفير في مايو جو دورانج للسواح في باريس على خاطر ثم ازمه نتاع البرتقال في البرازيل. ثم شكون قال لهم هاو في تونس ثم سي برودكسيون، جاوا يشوفوا لقاو ما ثماش صناعه تحويليه، لانه صناعه تحويليه وثم مواصفات عديده. دونك اليوم كون الفلاحه ترجع والميزان التجاري الغذائي نتاعنا يقوى ويولي لارجمون اوكسيدونتال، وفي نفس الوقت وانه يوصل لزاحم قطاعات كما الفوسفات والبترول، حاجه مستحبه معناها، ويزاحم زاد خاصه السياحه، حاجه مستحبه، علما وانه السياحه تعيش بالفلاحه. يعني احنا وقت اللي هبطت السياحه تو عامين بعد الاتنطا نتاع بارد وسوسه وشارع محمد الخامس، شنو صار انذاك؟ معناها حتى العظم ما تباعش، الحليب طيش وغيره، لانه بصيح كي يشرب نص الحليب وياكل عظمتين في النهار، شوف شنو يعطي. دونك الشيء مرتبط ببعض. دونك هذه من المسائل الاستراتيجيه يجب التركيز عليها، ويلزم انه الحكومه تعطي فيها تصورات وتعطي تحفيزات كذلك للعباد باش يخدموا فيها ويخدموا على الاستثمار والتصدير والتصنيع وخلق بيان سور مواطن الشغل، وكذلك الحد من عجز الميزان التجاري نتاعنا. المعطى الثاني حق اللي سمعته اليوم هو 4500 حالة تونسي العام اللي فات مشاو لإيطاليا. تتذكر الدراسة جبدنا عليها عملتها رئاسة الجمهورية تو مدة ماهيش طويلة، والدراسة هذه معناها فيها 31 صفحة. ظاهرة الهجرة غير الشرعية تقول من أسباب الهجرة تبدلت بارابور 2011 انذاك، يقولوا ثم الانقطاع المدرسي، ثم الغبن من الاقتصادي والاجتماعي يقولوا. دونك اون بو بارلي اليوم دو ريفوجي ايكونوميك اكثر منه حاجه اخرى. تشوف معناها المناطق اللي قاعدين يخرجوا منها العباد، وتشوف الدراسه هذه تبين اللي ثم مشاكل داخليه. يقولوا بار اكزومبل الانقطاع المدرسي المبكر هو الكوز الأولى، معناها السبب الأول، وتبين من خلال البحث الميداني معناها أنه معناها الانقطاع المدرسي سلب كثير من الشباب، وانقطاع الدراسة سببهم القدرة على التمييز وعقلنة الأشياء، وجعلهم ينخرطون في مهمة البحث عن حل بديل خارج الحدود وبالتحديد بالصراحة الإيطالية من خلال الهجرة غير الشرعية. ثم البطالة ثاني حاجة. ثالثا التصدع الاجتماعي، وبالتالي هذايا معناها باش يقعد موجود. ولاحظنا عنده 2017 مثال الهجرة تبدلت على الهجرة الموجودة قبل، ولاو حاملين شهادات عليا، ولاو عائلات، ولاو أطفال، ولاو نساء، ولاو كذلك المواقع اللي يخرجوا منها. قبل كانوا يخرجوا اسونسيالمون زرجيس والمهدية وغيره، توا تلقى يخرجوا من قليبية، يخرجوا من تونس العاصمة، يخرجوا من مرتا، يخرجوا من الشمال، يخرجوا من العديد المواقع، وخاصة سفين أماس معناتها الهجرة أماس معناتها كان يخرجوا مع بعضهم، ما عادش هذه باش يكتسبوا شجاعة ولا يمشوا مع بعضهم ولا العباد وغيره. وثم ظاهرة أخرى وأنه كذلك أوروبا زادت سكرت سياسة الفيزا، بل أكثر من هذا. مثال كي تشوف التقرير هذا اللي خرجوا المعهد التونسي للدراسات الاستراتيجية، يقول توصيات ممثلي المنظمات الدولية للهجرة وسفارة إيطاليا وفرنسا ايش يطلبوا؟ يقولوا تجديد العقوبات على مرتكبي الهجرة غير الشرعية، وعدم اعتبار المهاجر غير الشرعي ضحية وتطبيق القانون في شأنه باعتباره مذنبا. هذه توصيات ممثلي المنظمة الدولية للهجرة وسفارة إيطاليا وفرنسا، اللي هو شيء غير قانوني. هذه بلدان حقوق الإنسان، يقولوا هذه بلدان حقوق الإنسان ومنظمة دولية. قالت هو باش ريفوجي ايكونوميك وضحايا التشديد على اللي يهزوا ويجيبوا فيهم. وشفتوا فضيحة اللي قامت هالنهارين في كومبليمون دونكيت عملوا عليها حاجة في فرنسا حول معناها المهاجرين غير الشرعيين والاتجار بهم، ولا يبيعوا في ليبيا في العبد أكيد باش 1200 دينار وحاجة كما هكا ليبي. اليوم هذول الناس اللي مازال سمعتش راهو في ليبيا حاليا تنجم تمشي تشري انسان في ليبيا ويشدوا انسان ويعذبوه ومعناها ويسمعوا اهله ويقول لهم تدفع الفلوس ولا لا، وهو قاعد في حاله التعذيب وغيره. دونك هذه من المسائل كذلك اللي يجب ان تاخذ بعين الاعتبار وانه تدرس. زياده على هذا ثم هجره الكفاءات التونسيه. اليوم عندك عشرات الالاف من التوانسه كما الاطباء ولا حاجه هكا هاجروا 94,000 من 2011 يعني من
من 2011 لتوا 94 يعني تصور انت في فتره 15 سنه تجد تكون عندك نص مليون ناس كونتهم وغيره ومهارات تونسيه وتمشي كلهم قاعدين في تونس. يعني مشكله كبيره هذه، معناها حاله كبيره يجب ان تطرح. وهنا وين تمشي تلقى ثم مشكله اجتماعيه، علما وانه خارطه الفقر في تونس ما نعرفوهاش. ثم دراسه تمولت على المستوى الدولي يظهر لي البنود وطلبوا من وزاره الشؤون الاجتماعيه باش يعطيونا خريطه الفقر حقيقه. شكون فقير شكون مش فقير في تونس، مش بالهمكي كما تو جيب لي شاد فقر وبدا العمده يقول لا هذاك نعرفه فقير على خاطر يشري شويه بركه سفناله ولا حاجه كيك. لا حبوا يعملوها ما نجحتش. علاش؟ خاطر مولوا الفلوس هذيا ومشاو لوزاره الشؤون الاجتماعيه وليزونكيتور وسبع ناس ياخذوا وزاره الشؤون الاجتماعيه قالوا اعطينا باش تكلف 3 مليار دوات ولا قداش منح على الدراسه هذه، ولات الدراسه ما تعملش. وبالتالي هذا مهم. حتى باغ اكزومبل كان باش نحكيو تقول انت على صندوق التعويض شكون يمشي التعويض، ثم اشكاليات كبيره. دونك اليوم نراو انه ثم زعزعت الدولة التونسية وهياكل الدولة التونسية والإدارة التونسية ولا عديد المشاكل، أما قضايا كما الحرقة ولا قضايا كذلك كما معناها أشرنا لها سابقا، قضايا عدم دخول الصندوق الوطني والتريزوري التونسية الفلوس اللي هي مستحقات الشعب التونسي اللي تجي من الدوفيز. المسألة الثالثة كانت حاب نحكوها من بعد هي روبرتو موغابي اللي كان يمكن يكون كيف مانديلا وقبل توا الديميسيون واجبر باش يمشي حكم من عام 1980 التوا ونهايه الدكتاتور على الطريقه اللي كان يحكي عليها قبل غارسيا ماركيز صرناها في لوطون دو باتريارش ولا غيره. ومعناها لا تعظ بالتاريخ السابق لا بالتاريخ الحاضر لا بالمستقبل، وبالتالي بطل من ابطال الحركه الوطنيه نتاعهم يلقى روحه اليوم يخرج كمان فولغير الدكتاتور بطلب شعبي وبرفض الجيش وبرفض كذلك القوى الديمقراطيه والمعارضه والموالاه. اكيد باش نحكيو عليه في كاب موند، باش نحكيو على تنحي موغابي من رئاسه موزمبيق. اكيد موضوع كبير برشا، موضوع افريقي مهم برشا، وراهي افريقيا هي مستقبل العالم. باش نختم معك سفيان في موضوع شدني تقريبا صلاح الزحاف في تصريح ناري. نذكروا صلاح الزحاف باش نحكيو ماهيش اكثر رياضه اكثر منها باش نحكيو سياسه. صلاح الزحاف كان عضو في مجلس تاسيسي، كان عمل تصريح كبير يطالب بانفصال صفاقس ولا يحرض على انفصال صفاقس، تو يحرض على التصريحات على الترجي والنجم. والمشكله مش يحكي على الشكل الوطني، يحكي على المباريات الافريقيه، يقول الترجي والنجم يشتريان المباريات نتاعهم الافريقيه. علاش تصريحات هذه؟ صح زحاف تو الحق بهت في التصريحات حتى عملنا له راجل كان في مشروع تاسيسي ويكتب الدستور، وشفنا حتى الحادثه ورئيس سابق نادي الصفاقس اي وقت يحطوا في الصنبه نتاع بولقيبه المواقف اللي عطاوها بعض الناس والرجوع الى لوكاليه نتاع الجهويات البدائيه. تو تصريحات في الكره باش نسكر الكلوب والاسبيرانس والاتوال وغيره عندهم لا ليجوند نوار، وهذا يقول لك انت بيك وانت عليك وغيره. لما تولي مساله جهويه مقيته وبدائيه الحق تولي خطيره جدا، خاطر تصدر على ناس يقولوا كلام كهذا. وحتى حد ما يحسب صلاح الزحاف يعني قال كلام غبي جدا، يعني من الغباء بمكان. العام اللي فات باغ اكزومبل وقت معناها بدا يحكي وانفصال صفاقس وغيره. صفاقس هذيك في قلب تونس وبلاد معناها كانت ديما تلعب في دور مهم جدا في تاريخ البلاد وعمرها ما تنفصل على تونس. لا صفاقس لا جندوبه لا تطاويل القاسرين، هذوما اجزاء من جسم كبير اسمه تونس وكل المناطق نتاعها مشرفه فيها، وصفاقس معناها منطقه عريقه ومنطقه خارقه للعاده. المشكله الوحيده وانه التصريحات هذه لا تكون مشروعه بمحاسبه، اما محاسبه على مستوى المجتمع المدني ومعناها طرح المسائل والمقاربات، او محاسبه قانونيه لان كذلك حمل الناس على التباغض تنجم تكون حتى محاسبات قضائيه. الحق تصريح يكون في الكره مش مشكل، يقول له انت رشوه وانت بيك وانت عليك. في الكره تيفوزي في العالم اجمع يتعاركوا، لكن وقت تولي مقيته وبدائيه وتولي تحريض التوانسه على الاقتتال ولا على الانفصال وعلى المس من الدوله او كذلك على حمل الناس على التباغض وخلق معناها دوافع للجهويات المقيته، هذا يلزم محاسبه. انا نقول له اللي يقول تصريح كما هكا هو في وجهه، وانت تشوف صلاح الزحاف مش معروف انه انسان عنده خطابه، معناها ما يلزم يعمل عمل كبير جدا على مستوى الكوميونيكاسيون باش يظهر ديجا قدام كاميرا، تعرف معناها رزين ياسر حالته حديده، ويزيد يقول كلام مشوم كما هكا. وثم ناس اخرين كي سون اون تران دو لوي امبوتي لو با.
لكن هذه كلها ما هي الا زبد وما هي الا حكايه فارغه. كونه النادي الرياضي الصفاقسي عنده مشكله، ولا النجم الرياضي الساحلي عنده مشكله، ولا النادي الافريقي عنده مشكله، ولا الملعب التونسي، هذه فرق عريقه، ولا النادي الافريقي عندهم مشاكل اكيد عايشينها، وفرق بسيكولوجيه حاجه، والفرق تربح وتخسر، ومره تجي عشريه يطلع فيها جيل ذهبي في فريق كل مره كذا اي فوالا. لكن كونه انتحوا في اللوكاري هذاك البدائي وللتباغض بين اهل نفس الوطن ونفس البلاد وبلاد صغيره، وناس كل مخزين من بعضهم، وناس كل مخولين والدم مخلط. ما ثماش هذه مشاكل بدائيه قاره وسطيه. تونس دوله عصريه، والجهويات هذه فيها ظهرت في السياسه في فتره المال عملها ما كانت فعلا، وبالتالي هو توا يقول يشريوا حتى في الافريقيه، يظل سلاح زحافي ولا عنده المشكله اللي تو موجوده في البلاد هذه. لا ريشيرش دو بوز، تو تشوف باغ اكزومبل برنامج تلفزيوني تلقى واحد يحقق مع انسانه كيفاش اغتصبوها، ويقعد يحكي معها بالتفصيل الممل مده 45 دقيقه كيفاش عملوا لك وين هزوك، ويولي كالفايوريزم هذاك. ولا لا ريشيرش دو بوز غدا بالناس باش يخرجوا اون سليب معناها سو لي بلاتو ولا حاجه كيما هكا، عطيهم لا ريشيرش دو بوز معناها هذه. وشنو هي هذه ديكتاتور دو لوديمات. ثم مسؤولين في التلفزيون يبدا تقول كاع لوديمات شنو لوديمات؟ ثم ناس يقول لك ما نشبيه لوديمات، تحب لوديمات تعمل فيلم بورنو تشوف لوديمات. انا نعمل بالسمعه. قال ابن القيس بن حجر امير الشعراء في التاريخ العرب، ويقول الشاعر ولد بكنده ومات في كنده، لان ابو طيب والتربي كذلك من قبيل كنده. يقول ولي ولها في الناس قول وسمعه، ولي ولها في كل ناحيه المثل. بدلاله انت تمشي اليوم العطار تقول له اعطيني باكو اومو نظيف، هو مو ماركه، تقول له باش تشري في لي جدال، هو ماركه، شوف الاسم بتاعه ولا الجينيريك، السمعه وين وصلت. دونك السمعه اهم من هذا. دونك يمكن لا ريشيرش دو بوز، والناس قاعده نهار كامل حتى الفيسبوك بتاعها حكومه، حتى الفيسبوك وقاعده تحارب. الناس يقول لك هاو قالوا لي، هاو قالوا في الفيسبوك، هاو عملوا. يعني اليوم ثم اشكاليات كبرى، وتطرح كذلك قضيه النخبه اون جينيرال، وكذلك حتى البرجوازيه التونسيه. تعرف البرجوازيه التونسيه غبيه جدا، معليش برجوازيه بالمفهوم الكلاسيكي، ما تسماش برجوازيه كما ظهرت في انجلترا ولا في بلجيكا ولا في هولندا ولا في فرنسا، اللي ركبت نضالات تاريخيا من القرن ال11 وتحالفت معنا مونارشي ابسولو وجات ضد القطاع وخلطت لو سيستم ام كي اس متر كيلوغرام سكوند، وخلقت معناها لو سيستم تاع السوق الوطنيه والاستثمار والتركب البدائي لراس المال والثوره الصناعيه والثوره الفلاحيه من الريفولوسيون دو تريفل دو نافي، ومن بعد الثوره الثقافيه لا رينيسانس. عندنا ناس كي سون ني دي فلون دو ليتا. تنجم تلقى انسان ملياردير وهو مبقر يقول لك موا ديفوار الي دومان افلاشون، تلقى ملياردير مصدق مبقر هكا معناها بقر ما يعرف حتى شيء، عنده فلوس. نحكي لك معناها اون جينيرال. مرتبط كذلك بالمساله هذه في تونس، وانه ما زالت البرجوازيه نتاعنا افاقيه وما زالت قاره وسطيه، سي دي بريفيليجي دو فورتون بلوتو كو دو بورجوا. وعليك تلقى في عديد الحالات ثم تصريحات بدائيه جدا وفي كافه مناطق تونس. كاب اف ام الكلمة ليك.